الحمد لله اللي مرقت على خير. الحمد لله. صحيح نحن كنا زعلانين منهم، بس يعني الحمد لله هلا اطمنا عليهم. ايه والله هذا اهم شيء. اكيد. بس بتعرف انا طاير عقلي، رح صير ست مرة تانية. الله استجاب لدعائي، يا رب شكرا لك. بس بيني وبينك انا شايف لك انه هالولاد عم يكبرونا شوي شوي. عاصم شو قصتك؟ كأنه ما بدك حفيد. أعوذ بالله، لك ايه والله ماني مصدق ايمتى احمله بين ايدي. المفروض حياتي انه بيتنا ما يخلى من الاولاد، كنة بتولد من هون، الثانية لازم تكون حبلت من هون. يا سلام شبانة صباح. لك نحن بني آدمين، كأنك ما سمعاني شيء عن الانفجار السكاني. خلي غيرنا يحدد النسل، نحن بيت الخالد لازم نكون كتار. يا ستي منيح اللي كناينك ما بيفكروا مثلك. يا سلام، هلأ ما عادت تعجبك طريقة تفكيري؟ لا لا مو هذا قصدي، بس يعني انه كنايننا يضلوا يجيبوا اولاد على طول، لا هي فيها وجهة نظر. أوه.